السلام عليكم ورحمة الله. للأسف يا جماعة مش عارف أقول إيه، حاجة تحزن وحاجة توجع القلب. تخيلوا النهاردة اليوم الرابع على التوالي ولسه جثة الشهيد إن شاء الله نحتسبه من الشهداء نور الدين سعد كلش، ابن قرية اسمها قرية الرغامة تبع محافظة كفر الشيخ. الشهيد ده إن شاء الله زي ما قلت لكم نحتسبه من الشهداء، كان في مصيف بلطيم وللأسف يعني توفاه الله غرقا. حاجة توجع القلب وحاجة تحزن. النهارده يا جماعه اليوم الرابع على التوالي ولسه لحد الان الجثه ما ظهرتش. مش عارف اقول ايه، مش عايز اعرض الفيديوهات بتاعه الاب ولا الام. حاجه توجع القلب وحاجه تحزن. الله يكون في عونهم والله يصبرهم، وان شاء الله الجثه تظهر، وان شاء الله ربنا يصبر قلب الام وقلب الاب وقلب العيله كلها. حاجه توجع القلب والله يا جماعه. عشان برضو نبقى عارفين يا جماعه المفروض في خلال 4 ايام او 3 ايام، يعني من 3 ل4 ايام بالكتير الجثه تكون موجوده في حالتين. موجوده لا اما على الشاطئ لا اما تكون موجوده عايمه على وش الميه. ده نتيجه ان بيبقى في تعفن للجثه من جوه، يعني من الاحشاء من جوه بيبقى في بكتيريا والحاجات دي، يعني ربنا يكفينا الشر. فنتيجة التعفن البكتيريا، وجود البكتيريا داخل جسم الإنسان اللي هو الغريق في البحر، فده لازم طبيعي يبقى موجود عايم على وش المية لا إما موجود على الشاطئ. لكن للأسف الجثة لحد الآن مش موجودة، ففي احتمال كبير تبقى موجودة بين الصخور. الكلام ده مش كلامي، الكلام ده كلام الناس المنقذين اللي هم متطوعين، بيقولوا مادام مش موجودة على الشاطئ أو مش موجودة أو مش عايمة على وش المية، فده احتمال كبير تبقى موجودة بين الصخور. لكن ارتفاع المية ده طبعا بيعوقهم لأن الرؤية تحت بتبقى مش واضحة. إن شاء الله نتمنى إن الجثة إن شاء الله، يعني نتمنى إن شاء الله إن النهاردة أو في أقرب وقت تكون موجودة عشان خاطر أهاليهم، نار أهاليهم تبرد. والله يا جماعة لو وريتكم الفيديوهات، أنا مش عايز أوريها، الفيديوهات موجودة على السوشيال ميديا عموما، اللي حابب يتفرج أو اللي يكون له قلب يتفرج. حاجة تحزن وحاجة توجع القلب، والله حاجة توجع القلب. 4 أيام موجودة جثة في البحر مش عارفين يطلعوها. مش عايز أقول لكم، مش عايز يعني أوجع قلوب الناس وأقول لا قدر الله لو الجثة فضلت أكتر من كده إيه اللي هيحصل. نتمنى إن شاء الله إن الجثة تظهر في أقرب وقت، لأن بعد كده يا جماعة الموضوع هيبقى صعب جدا. لكن مش عايزين نخش في مواضيع بعيدة أو نحتمل احتمالات مش كويسة. لكن إن شاء الله في أقرب وقت الجثة تكون موجودة عشان خاطر نار أهاليهم تبرد. والله حاجة توجع القلب وحاجة تحزن. تقريبا مصر كلها حزينة، مصر كلها حزينة، يعني مصر كلها حزينة ومصر كلها موجوعة عشان خاطر جثة شاب لسه بيدرس في هندسة، لسه في عز شبابه. مش هنقول بقى مين اللي غلطان أو مين السبب أو إيه السبب أو هو حتى نفسه غلطان، ما عادش ينفع كلام. خلاص اللي حصل حصل وقدر الله ما شاء فعل. لكن احنا المفروض مننا دلوقتي احنا كلنا كمسلمين موحدين بالله ندعي نقول يا رب الجثة ان شاء الله تظهر في اقرب وقت عشان خاطر ربنا يصبر قلب امه وقلب ابوه. لكن لما الجثة تيجي ان شاء الله نارهم تبرد شوية. نتمنى ان شاء الله ان ربنا يعوضهم خير، وان شاء الله الجثة تظهر في اقرب وقت وربنا يسترها ان شاء الله. نهاية حابب اشكر كل الرجالة او كل الناس المحترمة المخلصين اللي بيبحثوا او بيدوروا على جثة نور كلش ومشغولين وبقالهم 4 ايام موجودين في البحر ما بروحوش. الناس دي ناس مخلصة، والناس دي شغالة لوجه الله تعالى من غير أي مقابل. فتحية للناس الشرفاء دول، إن شاء الله يكون العمل الخيري ده في ميزان حسناتهم. تحية لكل الرجال الشرفاء اللي هم بيبحثوا أو بيدوروا على الخير أو بيدوروا على جثة نور كلش. وفي النهاية هقول إنا لله وإنا إليه راجعون، وربنا يرحم نور كلش وإن شاء الله يكون من الشهداء. شكرا والسلام عليكم.